سلام البنات. Bon، دركا رانا في العشية، حبيت ندير لكم جولة قدام البحر باه تشوفوا. والله عجبني بزاف، ناوية بربي ان شاء الله نفوت فيه ال voyage de noces تاعي. عليها درت لكم البنات اللي رايحين، مانيش ندير في la publicité برك، تعرفوني حاجة اللي تعجبني نحب نديرها لكم. شوفوا البحر top، شوفوا رمل. Bon، bien sûr كيف عاد ماهوش موسم تاع بحر، ماهوش منظفين la plage مليح الرمل تاعها، بصح top. ان شاء الله نتلاقاو فيها مع بعضنا. ما دريتوش وحده تجي ونجي حتى انا ونتلاقاو كيف كيف. Bye bye. Bon، لهنا البنات اللي ما قالوا لي ديري لنا جولة، bien sûr راح ندير لكم. على بالكم باللي حاجة ما تغلى عليكم. Alors وش سقساوني؟ هاي قالت لي وحده، قالت لي est-ce que 2 ملايين، عفوا 5,350,000 ال couple فيها وش فيها؟ انا نقول لك وش فيها. فيها ماكله، فيها la chambre، فيها يعني ترقدي تاكلي، فيها الفطور والغداء والعشاء، فيها collation على 4، عندك البار وقتها تحبي تاكلي حاجة ولا تشربي حاجة راح تروحي تاكلي gratuitement. حبيتي تطلعي les fruits معاك لل chambre تطلعي normal. ثاني وش كاين؟ Les activités، ديري l'activité اللي تحبي، يعطيوك bracelet كيما، دقيقة راح نبين لكم ال bracelet تاعي. كيما تشوفوا bracelet كيما هذا rose، هذه اسمها كي ديري هذا يعني درتي all inclusive soft، يعني ما تشربيش الشراب، الحوايج اللي فيهم الخمر كامل انواع، يعني قصدي انواع الخمور كامل ممنوع تهزيهم. À part ça عندك الحق في كلش. بقات كيما انا la chambre تاعي راهي طل منا، تسلكي زيادة تاع 24 دينار. سما هذا كي يكون الغاشي، كي يكون ما كانش الغاشي ما تسلكيش. احنا كاين شوية الغاشي، سلكت 24 دينار، عطاوني vue piscine plus mer، سما الاطلاله ولا كيفاش يسميوها، مليحة بزاف. لهنا كاينه piscine 1 mètre 40، سما اللي يجيو في الصيف كاينه هذه 1 mètre 50 اللي قدي في الطول تقريبا. ها هي les bébés bien sûr بلاش، بصح انا خممت على اللي عندهم، تسمى رايحة هي وراجلها برك ت profiter مادام ما عندهاش الولاد. شوفوا راح نزيد نعت لكم الاخرى، هذه 1 mètre 40. شوفوا البنات لهنا هذا البار هذا يحل في الصيف parce que دركا شوية برد، ماشي برد برد mais شوية برد الحال. الهيكا هذوك وين تشوفوا الكاروات، وين la réception واللي من هيك تاع البار. وكاين ثاني la piscine اللي لداخل سخونة بلاش برك. La piscine اللي فيها جاكوزي وكل شيء هذيك تسلكي 20 دينار، يعني ب change تاع هاد الايام دينار تونسي راهو يدير 60، يعني تضربي في 6 يعني 120,000. 120,000 ماهيش حاجة par rapport واحد جاي يفوت vacances، و par rapport la piscine تسمى بزاف مليحة. Donc ما كيش خاسره. Bon, les activités اللي عندهم l'aérobic, l'aquagym, la gymnastique, mini golf, les flèches, les boules. المهم كامل كاينين. الصباح surtout من 9:30 ولا 10 يبداو les activités حتى لليل. كيما هنا contrôle de piscine هاي. المهم البنات، هذا هو، راح نكمل لكم الجولة. كما قلت لكم يحل غير في الصيف ولا كيما في افريل تبدا يحلو، parce que تبدا الشمس القاويه هذيك. منا la piscine تنجمي تشوفيها، منا الناس راهم يعوموا، سخانه on dirait حمام. ومنا تروحي لل mini club ما تاع الولاد الصغار. Bon كيما تشوفوا البنات، هذا هو ال mini club راهم يعدلوا فيه. ها هو تيغالا لهنا، ها هو mini terrain de football على قدهم. هذا هو البنات.